بما ان فيديو النهارده مدته مش هتكون طويله، فاحنا ممكن نعرض النهارده بدل 10 كومنتات 20 كومنت مثلا من فريق الاشعارات الجميل اللي بينورنا دايما بتعليقاته اول ما الفيديو بينزل. السلام عليكم، ازيكم يا فنانين؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم كريم عادل، فيديو جديد لكن مش تعليمي. فيديو النهارده هيكون مخصوص بالفنانه اللي فازت معانا في المسابقه بتاعه فريق الاشعارات. هشرح لكم الموضوع تاني عشان لو في حد جديد معانا في القناه ما كانش عارف الحوار. يعني المسابقه دي احنا بنعملها لفريق الاشعارات، ملخصها اننا كل فتره نختار فنان عشوائي من فريق الاشعارات، يعني من اول 20 كومنت او 30 كومنت، الفنانين اللي مفعلين الاشعارات واللي عارفين ميعاد الدرس. وزي ما قلت لكم ميعاد الدرس بيكون كل يوم الساعه 4 بتوقيت مصر والساعه 5 بتوقيت العراق والسعوديه. ففريق الاشعارات هم اللي بييجوا في الوقت مظبوط وبيعملوا لايكات وكومنتات اول ما الفيديو ينزل. وكتشجيع ليهم بحاجه بسيطه خالص هو اللي اقدر اعمله، ان انا كل فتره اختار منهم فنان عشوائي كده علشان يكسب معايا بورتريه مجاني. ففي فنانه كسبت معايا من 3 ايام بورتريه مجاني، فالفيديو بتاع النهارده هيكون مخصوص بالبورتريه ده. اتفقنا ان انا هرسم لها البورتريه وهصوره وهنزله على القناه هنا. فالف مبروك ليها تاني وحظ سعيد لباقي الفنانين. بنفكركم بقى انكم لازم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الاشعارات علشان توصلكم الدروس باستمرار. وزي ما قلت لكم انا حددت ميعاد معين للدروس، يعني انتوا في الميعاد ده ادخلوا في القناه واستنوا الدرس ينزل عشان تلحقوا دوركم بسرعه. في الفيديو بتاع امبارح قلت لكم اكتبوا لي اقتراحات تحت في الكومنتات على دروس انتم محتاجينها، بس مفيش، يعني ما لقيتش ناس كتير بتكتب. معظمكم كان بيشكروا في الرسمه لكن ما حدش كتب اقتراحات. انا عايز منكم اقتراحات كتير قوي، عايز كل فنان فيكم ينزل في الكومنتات النهارده، يعني نستغل الفيديو ده بما انه فيديو فاصل كده، هو مجرد رسمه بس انا مش هشرحها طبعا. فبما انها مجرد رسمه عايزكم في الكومنتات تحت تنزلوا وتقولوا كل اللي نفسكم فيه. يعني اي حد محتاج اي درس في اي خامه يكتبها في كومنت علشان اسجلها عندي ان شاء الله في النوت بوك بتاعتي، وبعد كده اطبق لها درس او اعمل لها درس الفتره الجايه. علشان زي ما قلت لكم احنا محتاجين نخلي القناه دي مرجع لاي فنان، يعني اي فنان حتى لو جديد ويحتاج اي حاجه في اي خامه تكون موجوده هنا في القناه، ما يحتاجش ان هو يروح يدور في قناه اجنبيه اطلاقا واحنا موجودين. طبعا انا برغي براحتي لان الفيديو النهارده قصير جدا، هو الفيديو هيكون دقيقتين او 3 مش هيطول عن كده. مش فاضل بس غير انا افكركم انكم تتابعوني على حساباتي الانستجرام والفيسبوك، تنضموا لجروب الفيسبوك علشان تشاركوا رسوماتكم باستمرار، وكمان تنضموا لقناه التليجرام لان كل درس بنعمله هنا بننزل الصوره الخاصه بيه اللي هتطبقوا عليها على قناه التليجرام، بتنزل بجوده كويسه وبتكون متوفره للجميع. اللي ما يفهمش يعني ايه تليجرام ده تطبيق بتحمله من جوجل بلاي عادي جدا زي الانستجرام زي الفيسبوك، وبتسجل عليه بالاكونت بتاعك، ممكن تسجل باي حاجه، وبعد كده بتنضم للقناه بتاعتي. هتلاقوا كل اللينكات دي كلها في صندوق الوصف في اول كومنت. المهم احنا كده اتكلمنا كتير، يلا بقى نخش في الرسمه، وما تنسوش تقولوا لي رايكم تحت، وفريق الاشعارات يشد حيله عشان تكسبوا الفتره اللي جايه. واستنوني في درس بكره ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.